حضرتك بعد اذنكم هعرض لكم صوره الفرح اللي ايه في تحت الميه. اتفضل. قدامك اهو، اتفضلوا يا هواني. ده مرح في مرسى علم في مصر، مش مرح بيموتوا يا شيف حسن، في مرسى علم. بيغرقوا. ده جهاز اكسجين. اي خدمه يا هواني. وده الست اللي وراهم. العريس والعروسه والمعازيم. لا مش مأذون. ده مأذون ازاي؟ انا بتكلم العريس والعروسه والمعازيم في مرسى علم. هجيب لكم صوره المأذون. شيف حسن وريني. والتورتايه دي هتتاكل بعد ما نزلت الميه؟ كله مغلف، امال ايه؟ هم تحت الميه ببالونه. ده فوتوشوب. فوتوشوب؟ لا والله. ايوه ده اصل مرسى ولازق علم في ده. مصر. انت مش بره. بتحلف؟ انت حضرت الفرح؟ حضرته طبعا. طبعا. صورتي هتطلع دلوقتي. انت العريس؟ لا انا مش العريس، قدامك العريس اهو. انت العريس؟ العريس واضح اهو قدامك اهو زي القمر اهو. لا مش شبهه، مش اهو انت بالظبط، هو العريس القمر. قدامك اهو. طب بمناسبة بقى هي ماسكة جرب، هي مش ماسكة جرب. لا في حد ماسك لها هي ماسكة الجرب. حد ماسك لها فستان. جرب ورا، ده بوكيه، ده مش جرب. الميه دلوقتي طبعا كلنا عارفين ان العروسة بتمسك بوكيه جميل كده اسمه جرب. هل لما نعمل الفرح على الشاطئ بيختلف شكل الجرب ولا هو نفس الفكرة وعلى حسب الفستان وعلى حسب الألوان اللي أنا بحبها؟ بصي، هو الجرب بيختلف حسب الثيم بتاع الفرح، مش هو فين. بس طبعا يعني يستحب لو هو على البحر يبقى فيه سي شيلز، في الوانه يبقى نفس الثيمز اللي هنعملها، اللي هي مثلا ازرق وابيض والبيجات. بالظبط. البيجات يعني ممكن حاجه زي كده تنفع قوي على البحر كده. يعني في برضو ده عليه سي شيلز وكده، دي حاجه تليق قوي على البحر. قواقع مختلف ونجمة نجمة البحر. طب انا بوكيه زي ده العروسه تلبس معاه فستان شكله ايه؟ تفاصيل لا إيه؟ الفستان نفسه بيبقى عادي، يعني ممكن فستان هي عادي براحتها، جدا. البيدز بتبقى عاديه بس. قصير ولا طويل؟ لا طويل. يعني انا برجح ان الفساتين بتاعت العروسه تبقى طويله بس ميرميد، ما تبقاش منفوشه على البحر. يبقى بحر في بحر بقى. شيف حسن عايز يقول لك حاجه. بالنسبه للارتفيشال فلاور او الفريش فلاور انه احسن؟ احنا بنعمل ميكس، يعني عشان الارتفيشال بيدي بافنس للشكل نفسه. ايوه. والناتشرال بتدي يعني شياكه برضه. بتدي شياكه. فبنعمل ميكس. بس انهي الاغلى؟ الناتشرال طبعا. الطبيعي. فريش طبعا. كلف يا شيف كلف. الله. فك عن جيب. ماشي. اعمل طبيعي. ده مثلا كان كاتب كتاب على البحر. انا نسيت بس موضوع الجرب، هو ان انا نحذف الجرب كده لسه موضه ولا موضه؟ لا موجوده لسه. موجودة؟ بس معظم الناس لسه بتديها لورا لحد ولا بقى يعني. لقدام؟ عشان مثال حلو للبنات اللي الاوف. مثال حلو يعني.